نفس الشي. صار الوقت حبايبي نفكفك كم بالون مشان نحطهم لجوا. هذا كتير كبير مو؟ أي شو؟ أوه okay. okay هاي نسوي هذا البالون الصغير، نبلش مادة فيه. هاي أول واحد. واحد. okay نحطهم نجمع عشان تتذكرون. هاي واحد زهري، هاي واحد أزرق. هاي واحد أزرق. بحب أسوي أنا بالونات هدول بالنوم. okay okay هاي واحد زهري، هاي واحد أزرق. غير هيك عنا واحد زهري تاني بشكل ضو أحسن مو؟ okay قلت لكم امبارح قولولي شي، يعني شي طريقة نساوي نسكر البالونات، لأنه قلت لكم ما عجبني هاي القصة. okay شو سويت هلا؟ سويت الزهري، بدي واحد أزرق، هذاك النوع أكبر. بس لأسوي نوع صغير. ما اشتغلت، ما زبطت معي. كمان قلتلكن قولولي شي طريقة. okay مو مشكلة. هلا واحد زهري من هدول كبار لأنه كأنه خلصوا الصغار. اشتغلت. صاروا 3 زهري وحدة أزرق. سوي واحد أزرق تاني. okay كيف سويتن؟ من شوي سويت طريقة حلوة. بس ما بدنا اياها لأنه اشتغلت معي. okay هاي صاروا 3 3. هذا أكبر. okay 4، واحد أكبر. أنا أكبر، هدول نفس الشي كأنه. في أكبر من هيك؟ هذا كأنه أكبر، إذا مو نفس الشي. okay هذا أكبر بس سويته أصغر واحد. okay 1 2 3 4، 1 2 3 4، بيساوي واحد كبير. كبير كبير كبير. إذا لقيت واحد أزرق. شوفوا شو كبير هذا. بدي واحد زهري. ما في ولا واحد زهري كبير، مستحيل مستحيل، لازم يكون واحد زهري. هلا لقيت واحد كبير كمان زهري. okay شوفوا شو بدنا نساوي إذا اشتغل. ليش ما عم يشتغل؟ لأنه بيطلع الهوا. ليش عم يطلع الهوا؟ مو شغال ولا مكسر من شي. استنوا نجرب الأزرق. شفتوا شلون هذا مكسر غني. okay هي بكفي لأنه العلبة كتير صغيرة. أوه كسرت أظافيري فيها، ما اشتغلت. ما بدي اسويها لأنه شوفوا شو صار بأظافيري. شوفوا كسرت من هنيك، من هون، من هون. شفتوا؟ كله حقالة. okay بدنا كمان هلا شو عندي؟ عندي اثنين صغار. هدول صغار احسن شي لانه دغري بسكرن. خوفني لسه نايمة لهلا. روح فيقيها شوي تاني لأنه نامت بس اجت من المدرسة، أكلت شوي بس ما أكلت منيح. هلا خايفة رح تنام لبكرة، ما أكلت غير بمدرسة. okay ندور على اثنين تانيين. شو رأيكم هات من هدول كمان؟ اثنين، ثلاثة، أربعة، أربعة من هدول بحطهم يعني جوا، بسويهم كبار. بس هيك منظر. فاقد مليسا كأنه لا فا ابن جيران. okay صار عم يوجعني ايدي منهم. ما سكرت ما سكرت ما سكرت. okay هلا دخلي من بالونات، دخلي من بالونات. بيحكوا الجيران. بتعرفوا لحتى بيكون عيد ميلاد ميليسا ما بدي اسمع كلمة البالون، ما بدي انفخ بالونات، ما بدي ساوي شي حتى بيكون إن شاء الله عيد ميلاد ميليسا التاني، يعني بيكون 4 سنين. ما بدي أشوف ولا بالون بكل حياتي، لا عيد ميلادي، لا عيد ميلاد يوسف، لا عيد ميلاد حدا. صرت عم بعرف ساويهم من دون تشوفوا. ها شفتوا؟ هلا عم برجيكم ساويها مع عيوني مسكرين. شوفوا هذا صوت صغير مو؟ منيح. شفتوا قد راسي. 1 2 3. شو ركام عم جيبيكون good luck. انا ما عندي رقم عم جيبلي good luck ولا شي، ما عندي favorite رقم، بس هاي السنة يعني انا عيد ميلادي 21/4/2004 ولدت أنا، بس 21/4 بيكون عيد ميلادي كل سنة. مهم زيرو شو أنا هالسنة 21/4 صرت 21 سنة. شو معناتها هي؟ جيبي لي luck؟ ما بعرف من وين اجت، بس مهم ما هشوفها أصلا، خلص عرفت سويها. أظافيري ما كانوا طوال كتير كنت دغري ساويها. مشكلة الأظافير. okay عنا خلصنا. okay نشوف. okay عنا هي علبة. ملسا؟ لا لان هاد هذا من جوا، لان هاد واحد أزرق واحد زهري، بدها واحد أصغر، اثنين أصغر. شفتوا سويتهم كبار كتير لأنه لا هيك هيك ما بطلعوا غير طريقي. okay نحط زهري، واحد زهري، واحد أزرق، واحد أزرق، واحد لا بخفي هي بس أربعة. شو رأيكم هيك؟ هيك مو حلو؟ بلان شانيل، تعرف شانيل؟ يلا هاي رح يكون أول علبة. صار ال baby بده سناك بده شي أكل، شي ناكل، وعرب عليه كان شوكولاتة ناكل شوكولاتة. تمام، هلا فينا نبلش بتانية. okay نحط زهري، okay ازرق، ازرق، زهري. هيك حكينا ازرق زهري زهري ازرق. okay هلا فاقت ميسا، شمت الشوكولاتة، شمت الشوكولاتة. عم hi حبايبي، عمري انا حبايبي. ميليسا بدها اسلم عليكم. hi حبايبي، قولي لنا وين كنتي انت؟ انا من المدرسة. كنتي بالمدرسة، وشو سويتي؟ لعبة. مع مين؟ مع ولاد. وليه؟ كأنه أسمع معك لعبة مسؤولية. مسؤولية؟ انت اللي بلا فيني؟ ايه. okay طيب قولي لنا لحبايبي، شوفي حبايبي هون، قولي لنا انتي هلا فقتي من شوي؟ ايه. شو شفتي انتي بالمنام؟ شفت شفت تحت. تحت؟ ايه. شفت التخت؟ لا تحت. تحت. طيب مليسا عندي لكم سؤال. نعم. بس يجي baby ببطن ماما. تمام، شوفي هنيك حبايبي، بس يجي baby ببطن ماما ان شاء الله، انت رح يكوني تلعبي معه بألعابك؟ ايه. okay. من هاي. okay. بس يجي baby ان شاء الله، انت رح يكوني ساعدي ماما، جيبي لها حفوضات، جيبي لها حليب ل baby، اديو لحاي. لا، ما اشرب، ما اشرب حليب. بس تشربي حليب وما تجيبي له لحاي اذا بكى؟ بشرب حليب بعطيه حلاي. حلاي ولا لحاي ولا؟ لحاي. لحاي. طيب بس بيكون اجا baby ان شاء الله، ماما رح يكون حبك الك ولا ل baby؟ نفسي. شو؟ okay. شو؟ حبايبي مش الدور. أف أف مطر. وقفت المطر. أفت مطر. ايه okay، بس كنتي عم تقولي شي. شو؟ بابا مش الدور. ليش شو عمل؟ بده يعمل مقلب فيني؟ ايه. وعد لك؟ شو هالمقلب؟ أكل. بالأكل؟ ايه. مبين حبايبي يوسف بده يعمل مقلب فيني بشي وقت لو عم نسوي جدول ساتلي. مهم مهم بس يجي baby، مين تحب ماما أكتر، ال baby ولا ميليسا؟ baby. baby وميليسا بتحبوا نفس الشيء. ماما baby مندو baby بدو لهاي الحليب حطوا أنت baby هون. لا مو طاولة، طاولة. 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 مين علمك عربي؟ حكيني انجليزي، حكيني انجليزي، حكيني شي انجليزي. بدك ترجعون اللعبة؟ ايه. عارفين انا نسيت ماما بدي انام. لا نمت. انت نمت؟ يا لا ما نمت. بلا. انت شو عرفك كنتي بمدرسة اصلا؟ بلا. بابا قالت لك كنت نايمة؟ ايه. قالت لك انا كنت نايمة؟ قد بابا مش الدور. طيب انتي اتركيهم هدول، اتركيهم بكسروا دغري. لا. بلا. طيب بتعرفي تفكي بالون؟ فكي هذا البالون، فرجيني اذا بتعرفي. كمان كمان كمان. ماما حبيبتي، يجيني فكرة، جاني فكرة كتير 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 حلوة. نعم. أنا بروح هلا. ايه. كل هدول البالون تك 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 بو بو بو. لا. لا؟ ايه. ليش؟ بس المدرسة تقيون. بس تروحي انتي على المدرسة بتقون؟ ايه. طيب أنا بدي تقون هلا، وهي اتركيها، هي بدنا اياها لحبايبي. لا هي إلي. هي إلك؟ ايه. شوفي فوتهم كلهم لجوا. واحد، اثنين. أنا. لسه صاير. أنا فوتو. انتي بدك تفوتيهم لحالك؟ ايه. واحدة واحدة، مو كلهم مع بعض. طيب استني حكي لحبايبي أول شي، قولي لهم bye bye. bye. حبايبي أنا بصراحة كتير تعبت، كتير كتير تعبت، بدي أروح أتسطح، رح أكملكم بكرة. حبايبي أنا بصراحة كتير.